انا بس ارتقيت فيها حسيت حياتي بدأت من جديد، حسيت حالي اني انسانه هلا عم بعيش حياتي، هلا عم بولد من جديد. صحيح علاقتنا كانت قصيره بس انا اعطيته كل شيء حب قلبي. يا حظه. إذا فرط بك فهو أجهل الناس. في مثل كانت جدتي تقوله، تقول خذ اللي تحبك ولا تأخذ اللي تحبه. فإذا حصل إنسان إمرأة تقول أنا بيع الدنيا عشانك، هذا يكون أكبر غبي إن فرط بها. الرجل ما يريد من زوجته إلا الشعور بالأمان والشعور بالحنان والاحتواء الجميل والكلمة الطيبة. إن ضاقت عليه الدنيا يرفع السماعة عليها أو يذهب إليها. فإذا كان الرجل حصل تلك الفتاة التي تضع العالم بكفة وهو بكفة، إن فرط بها فهو أجهل الناس. جمال الحياة أن تجد من يضحي لأجلك، أن تجد من يتلقى الطعنات لحماية قلبك. جمال الحياة أن أتكي على جبل ولو كانت أنثى.